ايه ازيك يا شباب، معاكم مازن. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن ليه لعبه روبلوكس شالت الصوت المعروف جدا اللي هو الاوف او الصوت اللي انت تسمعه دلوقتي. طبعا اي حد لعب روبلوكس قبل كده يعرفه، لان هو اشهر صوت حرفيا في روبلوكس، وكان بقاله كام سنه مشهور جدا كميم او معروف ما بين الناس وكده. فهنتكلم بسبب الحقيقي اللي هو اتشال وبس. قبل ما نبدا الفيديو لازم تعمل لايك، سبسكرايب، كومنت وشير، ولو تقدر تشغل نوتيفيكيشنز. وبس يلا نبدا الفيديو. طيب يا شباب، السبب هو ان روبلوكس اصلا ملهاش الحق اللي هي تستخدم الصوت ده. هتقولي ازاي؟ ويعني ازاي يعني روبلوكس بتستخدمه من 2005؟ ازاي ملهاش الحق؟ طبعا يا شباب، ده مش اول مره اصلا يطلع الكلام عن اللي هو ممكن يتلغى او الصوت ده يمشي يعني او يشيلوه يعني. من سنتين بالظبط روبلوكس طلعت وقالت لي هو ممكن يتلغى، والناس من ادمنز روبلوكس قالوا طلع اللي هو هيتلغى، وقالوا ممكن يعملوا بقى اللي هو زي كده ستور كده ممكن تشتري فيه الاصوات دي وتحطها في جيمك وكده. لكن ما عملوش حاجه لمده سنتين حرفيا. دلوقتي جو وغيروا الصوت فعلا، وحطوا صوت حرفيا انا سامعه صوت عطس، هتسمعه دلوقتي. طبعا شباب زمان سمعت الصوت، يعني الصوت مضحك اصلا، ويعني مش هينفع. ايه الصوت ده يا جدعان؟ ايه الصوت ده ينفع ده؟ صوت عبيط قوي يا جدعان، ايه ده؟ فطبعا ده مش اول مره يظهر، والكلام ده مش اول مره يظهر يعني. بس للاسف هو حصل النهارده او من يومين بالظبط، بس ما استنيت يعني الناس يشوفوا ويسمعوا عن الموضوع ده عشان اقدر اعمل فيديو الناس يفهموني يعني. ودلوقتي هنجرب ندخل ماب يا شباب ونشوف الصوت. طيب يا شباب، زي ما انتوا سمعتوا، صراحه يعني انا مش عارف اقول لكم ايه. يعني ده صوت كوحه او عطس، انا ما اعرفش ايه ده اصلا، بس هو يعني جامد جدا صراحة. يعني ما هو شابوه روبلوكس عاش جدا على الصوت المقرف ده صراحة يعني. فانا مش فاهم يعني المشكلة ايه. ان هم اصلا كانوا زمان برضو بيقولوا لك هنحط اصوات وكده يعني. فتمام، فادوك اختيارات، الاختيارات كانت معفنة برضو، فهو حرفيا يعني مش عارفين يختاروا حاجة كويسة، مش لاقيين حاجة كويسة صراحة. الصوت وحش جدا يعني. مش عارف اقول لكم ايه صراحة. طبعا يا شباب كان في ميم مشهورة جدا على تويتر لولد كده كان بيعرف يعمل نفس صوت الأوف ده. ففي ناس يعني غيروا الصوت وخلوه صوت جديد. يعني هوريكم الفيديو دلوقتي يا شباب. Again. زي ما سمعتوا الولد ده أفضل ولد يقدر يعمل صوت الأوف. طبعا يا شباب صاحب الصوت الأساسي اسمه تومي تالاريكو تقريبا، يعني مش عارف انطق اسمه أصلا، فهسمعكوا صوت أو اسمه يعني. Tommy Tallarico. وطبعا يا شباب هو الصوت ده أصلا كان مستخدم في لعبة قديمة معمولة سنة 2000، مش عارف أصلا اسمها، بس هي لعبة معمولة سنة 2000. وهوريكم دلوقتي الجزء اللي كان فيه صوت الأوف ده. طبعا يا شباب ده هو كان الفيديو، يا رب يكون عجبكم. فيديو صغير يعني شوية، وبس. يا رب يكون عجبكم، وسلام.